المفروض يقوم يرقص. كلش يستاهل. من اكثر اليوتيوبريه اللي فرحت لهم واللي اتابعهم وهو ناز. هلا والله يا عيال، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. ياكم محمد دارك فيديو جديد، ومثل ما وعدتكم البارحة يا ابطال، قلت لكم ان شاء الله احاول كل يوم انزل مقطع بوقت محدد، اللي هو ان شاء الله راح يكون الظهر، لو الظهر او بالليل، بس حاليا راح انزل كل يومية مقطع الظهر. حبيت اشكركم على التفاعل اللي صار بالفيديو السابق، واريدكم تتفاعلون وتنشروها للقناة او الفيديو اللي تشوفوه تنشرونه لاصدقائكم حتى افوت ال 100,000 بهذا الاسبوع. ان شاء الله نفوت ال 100,000 مشترك واسوي لكم عليها رده فعل خرافية، واسوي لكم فيديو تحشيشي تفليشي على الفيديو او على اليوم اللي راح اطب بيه ال 100,000. تمام؟ وان شاء الله ما نطول حتى نفوت. ادري بيكم ابطال، ادري بيكم راح تشتركون، وادري بيكم راح تنشرون الفيديو بكل مكان. وان شاء الله هذا الاسبوع مرة ثانية اقول لكم اسوي لكم فيديو خرافي على دخوليه ال 100,000. وما اطول عليكم الفيديو يا شباب، اليوم جبت لكم تجميعه من اليوتيوبريه شنو ردات فعلهم من وصلوا المليون. يعني هو قاعد وراح يشوف العداد مال المشتركين مالته، راح يدخل المليون مشترك واكو بيهم مليونين، شنو ردات الفعل الجنونيه اللي صارت عندهم؟ ناس ترقص، ناس تعيط، ناس تضحك، ناس وقعت اغمى عليها. فان شاء الله كلها راح نشوفها بهذا الفيديو. اخترت لكم اقوى تقريبا 5 او 6 يوتيوبريه. تمام؟ ما راح احرق عليكم الفيديو بعد، بس قبل ما نبدي لا تنسى تخلي ال like والاشتراك اذا كنت بعدك ما مشترك. ويلا خلينا نتابع الفيديو ونبدي يا شباب. اول فيديو اللي هو فيديو اليوتيوبر ابو خليل. هنا انا بوقتها كان موجود على الانستغرام فاتح بث، والعداد مال المشتركين مثل ما تشوفونه، هذا اكو موقع يعطيك العداد مال المشتركين المباشر، يعني باللحظة ايش قد يشتركون ايش قد يلغون الاشتراك. تمام؟ فهو قاعد ينتظر بعد له واحد بس، بعد له بس واحد يدخل المليون. بس المشكلة ان المشتركين مالته قاعد يتابعون البث وياه، يلعبون باعصابه، انه شو يسوون؟ يلغون الاشتراك من عنده، ما يخلونه يوصل مليون. تمام؟ فيعني مثل يسوونه مثل مفاجاة. بقى 6 5 4 بس حيفوت، لان المشتركين اللي يجوا اكثر من اللي يلغون الاشتراك، يعني حتى يسوون مجرد نكتة وياه. تمام؟ صراحة ابو خليل اللي يسوي واهس في البث مالته، اللي هو ردات الفعل مالته، الصياح مالته، العياط هاي. مبروك مبروك، يستاهل. هنا بهاللحظة هو دخل المليون، المفروض يقوم يرقص. بدون معزوفه. ابو حليل منو؟ ابو خليل يرقص بدون معزوفه. هاي خلاص خلاص، هسه هو حاليا اشتغل عنده بالدماغ معزوفه وقام يرقص على يعني خلاص هو ما يشوف هسه قباله بس مجرد مليون مشترك، شو يصير؟ خليه يصير. يستاهل يستاهل، تعب هواية وونس الجمهور مالته ونس متابعينه، فيستاهل مليون. واعتقد هسه بلحظة تصوير هذا الفيديو عبر حتى المليونين على ما اعتقد. يلا خلينا نشوف هسه اليوتيوبر اللي وراه. تمام؟ تستاهل ابو خليل. خلينا نشوف اللي بعده. وهسه يا شباب ويانا اليوتيوبريه ام سيف. ام سيف اللي ما يعرفها هم عبرت المليون، واعتقد هسه هم وصلت مليون. اذا تسمعوها الاغنية خاصة بس فيها هي، يعني الاغنية لام سيف، شلون اقول لك، private، يعني مخصوصة لهاي اليوتيوبريه. تمام؟ خلينا نشوف اليوتيوبر اللي بعده. okay يا شباب، هذا اليوتيوبر اسمه بندريتا، اعتقد لو سعودي لو كويتي، يلا ليش يكذبني ما اعرف بالضبط، بس هم خوش يوتيوبر ومرتب، وعنده تقريبا هسه 3 ملايين او 3 ملايين ونص. okay يا جماعة، باقي 10، الرقم مميز 9 9 9. مثل ما قلت لكم يا شباب، هذا فاتح العداد مال المشتركين وقاعد يراقب. okay قاعد يراقب. ان شاء الله انا هم مرة ثانية راح اقول لكم اسويها بالحفله مال 100,000 مشترك، مو المليون لان شوية اتاخر، بس ال 100,000 حسويها مثله ان شاء الله. واحد، خليني اسكت ابدا اشوف ردة فعله. ارجو مليون مشترك. ايش التقدم المفاجئ يا جماعة؟ مليون. خلاص صفر من مليون صفر. هاي مثل ما قلت لكم انه المتابعين مالته هم يلغون الاشتراك ويرجعون مرة واحدة، يجلسون الاشتراك مرة ثانية. خلاص ما قام يقدر يحكي. يستاهل والله يستاهل. شباب وصلنا لهدفنا المليون مشترك، الله يسعدكم والله. ويسعدك حبيبي، تستاهل. طبعا البندريتا يعني من اليوتيوبريه القدماء كلش، ويعني هم gamer حاله حال الجيمريه الباقين، ويونس، يعني هم انصحكم تروحون تشتركون بقناته. يا جماعة ان عندي رجيم وكذا، لذلك قررت اني راح اقص حاجة بسيطة، بس قطعه خفيفة يعني. okay يقول ما اقدر اكل كيكة كلها او اكل من عندها هواي لان انا مسوي رجيم. انا من عندك على هالفرحه هاي اكل مو بس الكيكه، اكل حتى. خلينا نشوف اليوتيوبر اللي وراه. صراحة هذا اليوتيوبر كلش احبه، اسمه ابو فلح. كلش كلش، شاب صغير بعده وكلش يضحك، يعني فيديوهاته تونس. تمام؟ صراحة كلش محبوب هذا ال YouTuber. بوقتها شفتها ردة الفعل مالته، انا كنت موجود بالبث مالته او بالمقطع هذا. راح يقوم يبكي، شايف هذا المقطع. صراحة كلش حلو من تشوف تعبك هيجي قاعد، يعني شلون اقول لك، تاخذ الثمرة مال تعبك قدامك تبين، فشعور كلش صراحة حقه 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 كلش حقه يبكي، لان يعني شعور صدق صدق ما يوصف. يعني من انت تتعب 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 وبالاخير تشوف القناة مالتك وصلت مليون او مليون وانا اكثر. ابو فلاح انا اعرفه وصل اكثر من مليونين هسه حاليا، واعلى ما اعتقد، يعني اذا الله لا يكذبني، وكلش كلش يستاهل، وكل اللي طلعوا اليوتيوبرين هنا يستاهلون. okay خلينا نشوف بعد عندنا يمكن واحد او اثنين، خلينا نشوفهم ونرجع نسولف. okay يا شباب، ويانا هنا ال YouTuber بيكاتشو، يعني اعتقد الكل تعرفه، ما يحتاج واحد يقول، خاصة العراقيين، يعني الكل تعرف بيكاتشو، مرة ما عبر المليونين اعتقد هسه. ونفس الحالة يا شباب، هذا الموقع يفتحونه اعداد المشتركين ويبقى يتابع، يصعد المشترك وينزل، كل ما يجي اشتراك هنا يصعد مباشر، يعني الرقم يكون مباشر. بس لا تنزل. يقول له بس لا تنزل. okay 8 بعد له 8 ودا ينزل، دا ينزل ويصعد. هذا ما اعتقد بوقته كان بيكاتشو بث مباشر، كان بوقته مسجل فيديو ونزله قبل، وراها نزلت اغنية مال مافيا ما مافيا. 6 نفرات بس ويوصل المليون. 7 7. بعد له 7، واحد دخل اشتراك. يلا 7 8 2 يا شباب، 2 يا شباب. يستاهل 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 يستاهل. وصلنا لاخر YouTuber بهذا الفيديو يا شباب. هذا ال YouTuber انا كلش احبه وكلش احترمه وكلش اتابع مقاطعه، اللي هو ناز. okay حاليا هسه هو عبر ال 3 ملايين، ان شاء الله راح يطب او عبر ال 4 ملايين، راح يطب ال 5 مليون بلحظة تصوير هذا الفيديو. طبعا هذا اني متابعه من زمان، من كان هو بعد عنده مليون واحد، يمكن هسه هو عنده 4 ملايين او 5. تعرفون يعني ايش قد الرقم، وبسنه واحدة وبسنتين سواهن، لان صراحة كلش يستاهل. من اكثر اليوتيوبريه اللي فرحت لهم واللي اتابعهم وهو ناز. صراحة انا وايد احب مقاطعه وشخصيته كلش حلوة، والحفلات دائما اللي يسويها من يوصل مليون او مليون وثلاثة ايضا كلش حلوة. فمثل ما قلت لكم الكلش فرحت من وصل ال 5 مليون او ال4، ما اتذكر بالضبط. تقدرون تفوتون على قناته، بس تكتبون باليوتيوب ناز وتطلع كل قناته او كل مقاطعه والقناة مالته كلها تطلع. صراحة شعور لا يوصف، والله العظيم شعور روعة روعة روعة. حلوة حلوة حلوة. خلاص دا يقولون خلاص عوفوني، بس هم فرحانين اكثر من عنده. دا تلاحظون يا شباب جماعته فرحانين اكثر من ناس نفسيته بالمليون، هذا بالمليون الواحد، وراها صارت 4 حفلات مع مليونين وثلاثة وأربعة وخمسة، خرافيات. تمام كل هنا يا شباب يكون انتهى مقطع لهذا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، وانتظروني ان شاء الله باكر على نفس التوقيت الساعة 12 او 1 الظهر ينزل لكم مقطع جديد. احاول ان شاء الله يوميا انزل مقطع. لا تنسى ال like لهذا المقطع والاشتراك اذا كنت بعدك ما مشترك، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات ثانية. مع السلامة.